شقد محددين نسبة الانتشار المخدرات بين الشباب العراقي كوزارة داخلية؟ أكثر من 50% الآن، أكو نسبة كبيرة جدا. دزولي قسم من المواد. شلون كانوا يدخلوك اياها؟ عن طريق سواق سيارات او عن طريق منتسبين. دزولي كمية 5 كيلو بيد العقيد ابو المرور.